ازيك يا مشمش؟ عايز تشتري حاجة حلوة. عايز ايه يا مشمش؟ هتجيب ايه؟ هجيب كنز. ايه؟ كنز. لا يا مشمش مينفعش يا مشمش، لسه شاربين من كام يوم كده، مش كل شوية يا مشمش. لا معلش، نقي حاجة تانية. كنز طاقة صحية ينفع اجيبها؟ كنز طاقة سحرية؟ لا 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 لا، بص كنز عموما النهاردة مفيش خالص حبيبي. مش عايز شيبسي. تجيب ايه يا بابا؟ شيبسي. شبشب؟ ما انت عندك. طب بابا، ايه؟ ايه رأيك لو انا جبت مروعة وحطيت عليها كنز؟ يا مش قلنا النهارده مفيش كنز خالص. ليه؟ خلاص يا مش احنا عشان نحافظ على صحتنا، احنا انت شربت كنز من كام يوم وانا مش كل شويه هجيب لك كنز. ممنوع يا مش دي من الحاجات الممنوعات. فكر في حاجه تانية. تجيب ايه تاني حلو يا مش هات حاجه مفيده، هات حاجه حلوه يا مش لو سمحت، اسمها حاجه حلوه. اندومي نودلز. تجيب ايه يا بابا؟ اندومي نودلز. لا الاندومي دي اصلا غير صحيه خالص يا مشمش، وممنوعه خالص نهائي، ما بتتجابش عندنا خالص يا مشمش. لا ينفع اقول حاجه. قول يا مشمش. راكونيلا اندومي نودلز مارابيلا. ايه يا عم الحاجات اللي انت بتقولها دي؟ الحاجات دي نادره في السوق عندنا؟ انا اول مره اسمع عن الكلام ده. طب احنا عايشين في اسكندريه. ايوه انت هتروح لعمو البقاله تقول له انا عايز، مش عارف اللي انت بتقوله ده مش هيعرفه. ايه انا لعمو البقاله؟ ما عد... طب بابا، ايه يا مش اجيب من عمو اللبان؟ يا مش المشكله مش انك تجيب من عمو اللبان ولا عمو البقال. امال المشكله يا مش ان انت عايز تجيب حاجات ممنوعه. يا مش الشيبسي ممنوع، الكنز ممنوع، البتاع اللي اسمها اندومي دي ممنوعه خالص عندنا للاطفال. ينفع اقول حاجه؟ اتفضل يا مش. طب سامو البقال دوت بيبيع بس البتاع اللي بيبقى مكور ده؟ ايه المكور ده يا مشمش؟ النسيس. طيب حاجة مفيدة يعني يا مشمش؟ ايوه. طب لو سمحت روح هات حاجة مفيدة من عند عمو البقال أو عمو اللبان، المهم إنك تجيب في الآخر حاجة صحية. أجيب لك بقلاوة؟ لو سمحت يا مشمش. إيه بقلاوة عمو؟ الحاجات دي ما بتتباعش عند عمو البقال يا مشمش. أنا رايح عند عمو البقال. وبعدين أنت لو عايز بقلاوة ما إحنا هنعمل لك بقلاوة في البيت. قصدي أنا عاوز بقلاوة عليها شوكولاتة. ما دي مش عند عمو البقال ولا عند عمو اللبان. لا انت عامل حلواني. طب ينفع بس فلوس اجيب لي حاجه صحيه؟ روح هات حاجه صحيه. اتفضل ايه الفلوس؟ خد من ماما وانت ماشي وهات لك حاجه صحيه. ماشي يلا مع السلامه. مش خرش. ايه يا مش ده اللي انت جبته ده يا مش يوليتا؟ ما اتفقناش على كده خالص يا مش. انت اتفقت ان انت تجيب حاجه حلوه حاجه مفيده يا مش. دي حاجه مفيده يا مش دي كلها تلج يا مش وميه والوان يا مش من جوه يا مش دي مش معروف معموله ازاي دي يا مش وفيها سكر غريب وطعمها غريبة ومفروض أصلا تتاكل تلج وتلج غلط على زورك يا مشمش. قول يا مشمش. عمو مديهالي قال لي اللي هي سايحة لسه مسددة. سايحة إيه بس يا مشمش؟ أنا بقول لك دي ما تنفعش تتاكل تقول لي سايحة. هتاكل تلج يا مشمش؟ دي بتتسرب يا بابا وتتاكل. يا مشمش برضه تلج يا مشمش مش مفيد خالص يا مشمش، ده غلط على زورك يا مشمش. خلاص يا جدعان يا مشمش، انت كل ما تنزل كده مش تجيب حاجه تضايقني يا مشمش. يعني كذا مره اقول لك هات حاجه صحيه يا مشمش. يا بابا شلتها خلاص؟ اه. طب اتفضل بقى لو سمحت روح هات حاجه مفيده. يعني هرجع البتاعه؟ اه روح انت وانا هرجعها، انا هرجعها بمعرفتي. ماشي. اتفضل روح. مش عارف اعمل ايه فيها دلوقتي انا، البتاع اللي جابها لي دي. طب انا اعمل ايه؟ انا اروح ارميها يعني؟ طب ما حرام فلوس اتصرفت على الفاضي. على العموم انا ممكن يعني افكر كده. طب اكلها من غير مش ما يشوفني ولا ياخد باله؟ وطب انا ازاي اكلها وانا بقول له ان هي ممنوع؟ بس هي فعلا ممنوع، بس انا كنت باكلها وانا صغير. وانا صغير كنت باكلها وانا قد مش كنت باكلها. طب ادوق حته صغننه كده منها. الله الله طعمها حلو البتاعه دي. مش عارف انا ازاي قلت المشمش ممنوع، بس هي غلط على الاطفال، غلط جامد دي. ما تجيبش منها مشمش تاني، ما تجيبش منها، انا بضعف قدام الحاجات دي يا مشمش. ما تجيبش تاني بقى خلاص. ها يلا معلش يا حبيبي. انا هقول له بقى ان انا ايه، ان انا مش هقول له حاجه. لا مش هقول له حاجه خالص. طب بصوا يا جدعان هي ممنوعه، انا مش هاكلها خلاص. انا رجعت في كلامي، ما ينفعش انا اكلها اكون قايل لمشمش انه مشمش ايه ما ياكلهاش. خلاص يا مشمش بقى الله يسامحك يا مشمش، انا كمان مش هاكلها. يلا بقى
اروح بقى ايه ارميها بقى، وربنا يعوض علينا بقى. يلا على السلامة بقى.